انا ما نكذبش عليك، نهار اللي نروح للبحر نشوف يجوني صحاب ال parking وصحاب الباراسولات وهذاك الديكور هذاك وهذاك الاخر، نعيف اصلا هذاك. ما نكذبش عليك، ما نحبش السياحة في الجزائر. انا من الاخر جيتك من الاخر، انا ما نحبش السياحة في الجزائر لانه ما يخلوكش tranquille. انا نحب la nature، نحب نروح نشوف الغابة خضراء، نحب نشوف البحر زرق، نحب نشوف الرمال ذهبيه، نحب نشوف منظر ما كاش تلوث بصري. ما نشوفش انايا parasol احمر، parasol خضر، قماش، واحد داير خيمه، واحد داير في قرع حمود يجري بها، واحد داير دل، واحد داير كاس، واحد داير واسمه قرعه رافد فيها اللوبيا والعدس، واحد رافد اللبن، واحد les beignets، واحد لا لا ماشي هكذا، هذه ماشي. واحد زادم لك بالكلاب، لا ما واحد زادم بعود، انت قاعد مع العائلة ديالك، واحد زادم لك بعود هكا، الرمل طاير في السماء، واحد يجري، واحد يلعب في البالون. انا نعطي لك بعض المظاهر والحدايد، الدبزه بالباراسولات، يشوفوا واحد هكذا قاعد معنا واحد ولا زعما ناس انتيك هكذا، يا ما باليش كاين اللي معقد يقول لك هادو علاش راهم هكذا انتيك، نروح نخلط فيهم. هذه الثقافة déjà اصلا تلعب لك على ال moral. ما عندناش ناس عندهم ذوق، ما كاش ذوق. انت كي تكون تعوم وتشوف بنادم زادم بعفسه هكذا bizarre، بحطبه ولا لوحة زادم عليك ولا ب jet ski، حتى عطاو لهم هادو التطور، هادو شوية زعما les jet ski هادو. المهم يصدم به، يجوز على دراري صغار وما يعوموا وصادم لهم. اين الثقافة السياحية؟ تسمى ما تهنيناش من الحوادث المرور برا، تصدم لي انت ب jet ski تجوز على الريصان تاع العباد، شغل حاسبهم شغل هادو راهم ريصان تاع عباد، ما راهوش واسمو بالونات محطوطين في الماء.